أرسط زينا تدقاقامي استحتتو حتوتات سالساي زور سبعة كاري قبو ملاش بزي مركابهم قبل علة قزياو من محدار زلوهم كريتا الناس فحي قيد اللو قبل علي ديانون أبيات فردن زبات سحزلو تغطن استفتر نايهوات سقاتن بهزوت فتح انت زي تغيرلو أبيات فردن كيد فتحن زفتر هزباوت أقام كعبي يتباهلو بيرو قداي مناسي أبناي مناسي محبرة قطبة وتربح النتزدها بمصنعة النمكيال علي ما ينكسا غسلخو كبل لومي أبزهابو مقلتي حبيرو كتكتاتلو ومزيز أنا حكومك عند زيناتات زعلت يوم سلامت عنا بالله كبرات تملكتنا كمي تمسيو كاب فنوا قلقلو تقراي نلومي زبلنا يوم زيناتات أنه جميرنا لنا نمكتالكم بخبرين دعدمكو زيناتات بمرحب بكم تسأنح دما ناتنا الفلقة نبت فلاماي زينا كنحلف ميدياتات حابريتا ناي مركاب مثلا زخبرا فلمان قدم خلون بعلن مخانن تقليتو أزز قلت تي بي اس تي في نتلوم علت زقات أمو خلكلا شفان ميديا سعيبو أبزوتو مقلتيو أكالتي زي سلطون ناي تقراي ناي ميديا بحلنا لمو نقهو أب كتما مقلك فلكتما حاولتي أبز نبرا قبائي بيت مخري بسرع استعدمت كالنا كاب الدراج تباري روزبلت مقلتي صاوعيد كيد سرح حبريتان ركبن اتكفل كتما أخبيرون تقبلون زلو ناينواتن حيل سبن والسنة تتاويرو نابتز تتقسبوتا قجلة مالتوون ميديا كروزو فرت بي اس كم زبلا كالكلان أبا قدست مدرخات بزي متوع زقلت وسلحتا ومتقعتاتن قدم حزوون يقاتمو من بارو أزخاخيرو ازي أب زبن سلطان جيتاچو رداون بتدقاقامي ترأي أكالتي أب تقرايز معبل دخون بها البرسيو كبلون قليسو نابزنا يلومي مدب نزوفر قجل زمرح أبال تكالنا تي بي اس تي في وصو تباهلنا كبل ريبورت مقبارو سعيبو مخنياتو نمفلات مستي دبدابز حفلنا كيد سرح زقبرنا يوزر الرب فتح كمتصن نتصور مخنيات كهبن أي كالن حلافي بيت صحفة بيت مخرج فلكتما حاولتي تي بي اس وصو مبالن زرقاقت خوينو والسنأن علم لخاو سبعو مسل أبا عنكز 10 شعات نزدنقاقو زخونة سب حبريتانا يمدلاي مقبالن مزرقحن مسل زدافا خوينو رخبنا يولنا ميدياتات حبريتانا مركاب مثلا زخبرا فلمان قدم خلون بعلن بمخانن كاب كمزي زبل زقرفه بهال بريس بقس دخمت ممحياش مسز ملكتهم اسقومتي ناص حساب زخونو اكالات بمخان كنسرح مخاننا نحبر بتزاماد زينا كاب غوباي بيت مخريك فلكتما حاولتي اي ملكتك كان تباهيلو تبارر غجل ميديات بي اس كلهم دمصታት ትግራይ ዝቅ አለ حلو ባይታ ክኸውን ኣብዝ ገብሮ መንቀሳቃስ ዕንቅፋት ምዃኑ ተገሊጹ ህዝቢ ናይ ኩሎም ሓይልታት ድምጽ ሰሚዑ ናይ ባዕሉ ፍርዲ ክሕዝና ተገበኦ በሓደ ይኹን ካልእ ምኽንያት ዝግበር ዓፈና ጉጉዩ ተባሂሉ በትክክል ሎሚ ዘጋጠመና እንታዩ ንዝብል ኣብቲ ወፍሪ ዝነበረ በዓል ሞያ ካሜራ ትካልና ማዓዛ ውበተይ ኣዋጊዕናዮ ነርና ስሙይ ማዓዛ ውበተይ ይባሃል ናይ ቲቢኤስ ቴሌቪዥን ካሜራማን እየ ገና ሰዓት ያati ሰዓት ይኹ ናይ ስታንድ ሎጎ ያቀሚጠ ترايبود يقميطه اتويلا مالتي سينا قميطه سكاز جمر مزناي اف ام مقاله مسوم يرك كفيله نيره دحر كفيله مسوم كفيله نحلخو كاميرا جن اوصي سيت نغور خوان يرابيدي كاوزا سيت زام جمر زاز مصات مسيتي تاخذ خا كبي خمص خايلتني حمت فلن كلاف سللي تطبيقات حمت فلنون ايتردني تي بي اس تلفزيوني مسلخوا خايده بجمرا جن سلازم الكتني يلاتني دحر اغاك جمامور انتن باوربوينت ونستخلص ስለዝነበሩ كجمهور لهم سلنورو ذا كاميرا وطي زن الخونه تقصتات نغرن ጭርح ነገር ተጻሐፈ ነይረን ስን ፎቶ ካልዕልሁን ንጽፍ المصنح ጽና مسخ الرادار አይና ጽንሐ ደገን الرادار አይናትኒ ስላልዕል خيفتون አጥፎ ይላትኒ አይ አጋጣሚ ያልዕልኺ ዚአነ ካልዕለ እንደደ ነይረ ይለያ ዚአን ሲያናትኒ ይላትኒ ዘን ወርአት አጋጣሚ ናታቶሚ ግን ህዝብ እንትን ጭራው ኮምሰለትኒ ወጽ አጋጣም ሻው ማስክ ገለ አና አደለቶም ነይራት ማንዩ በቃ ደገን الرادار አይና ጽንሐ ይለም ሳውጣትኒ ደገ ወጽ ዘና ወህት ሒዘ ወጽ ترادادن ور غنا خالتي مجمرا دغه رادادا اينا يلام صوتتني ترادادن يخل تدغاغامي استحتتو حتوتات سالساي زور سبعة كاري قبو ملاش بزي مركابهم قبل علت غزياو من محدار زلوم قريتانا سفحه يخيدلو فتحن تكالاو سرعتن كينقص اتب وغن منغست زرؤ زلو اغر مغتات قداماي مخنيات كم زخونه ابز غلص لومي ابز غبرو سلاماو سلفي حقي ندحريت تمليسو سلازي يسرح ات بروجكت بزتتحزلو انفت كفصم حاتيتوم اتوم ابالات تግራይ መሬት አይጸበባን መንበሪ መሰል ዳምበር ገይጻ አይኮነን ዝተወደብናሉ ንሳልሳይ ዙር 7 ካሬ መንበር ንቀዳማይ ዙር አፓርታማ አይኮነን
ዝብሉን ካልኦት ድምፅታትን ብምሓዝ ኣብ ደጀን ቢሮ ድምፆም ኣስሚዖም ኣለዉ እቶም ኣባላት ዘስምዕዎ ድምፂ ውስን ትሕዝትኡ ተኸታቲልና ንመለስ أولاد سالسايزور ساعة كاره أولاد سالسايزور ساعة كاره أولاد سالسايزور ساعة كاره أولاد سالسايزور ساعة كاره كودونالو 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 سالسايزور ساعة كاره سالسايزور ساعة كاره سالسايزور ساعة كاره أدمايزور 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 أبارتما يكونن أبارتما يكونن أبارتما يكونن أبارتما يكونن أبارتما يكونن أبارتما يكونن هزون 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 فتحي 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 أولاد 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 سالسايزور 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 سواء كاره سواء كاره سواء كاره نلعلي شديش عمت نلعلي شديش عمت نلعلي شديش عمت نسمعه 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 زريعه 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 زدامصه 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 زسانه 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 هاي دعني هاي دعني هاي دعني هاي دعني هاي دعني هاي دعني بتزامد زينا لوم علت بأبالات سالسايزور سبعة كاري منبر أبايت تخيد سلفي بزي سماعي كم استبتنا تجلسوا بريزيدنتن مكتل بريزيدنتن جزاو من محدار تجراي علامة زجبرة مقال حزوم سلفينياتات أتوم سب مزي أبصر حيوم بزبل بمخنيات كركبوا كم زي قالوا تفليت الله أزب ترجع تزربن زاجد في التحزي ترخبلون تجمن مفتاح قصروا كم استتحزل لمون تجلسوا كابيني جزاو من محدار تجراي نقول داي سالسايزور سبعة كاري رئيون زملكتهم أبيات عيو جمجمهم ملسي نكم تون أنفت نكهبون كم استجبرة دحر محبار أبز حتى رأوان ملاش كوهابي كبل ترعن سماع بيت صحفة البريزيدنت حبيرو بتوم أبالات استلعلو حتوتاتن ببيت صحفة بريزيدنت ستوها بملسن حويسنا زي السنة دأنا يوتحستو زينا كم صعب كقربي لعلي سساشح أبالات اللو يمو مريت يتقبلنا أي زبل بتدقاقامي ملسيونا لنا سمويا خوينا ملسيونا لنا زبب تزغون ما رأسنا مصابت قن رأسنا علم تم حدر أهوات مرامر فرسنا كويا فرسنا تا رأسنا حزنا وني نازلنا سلازي مريت سويونا زبل شفانيو مخنياتيو نحادا انفستر فرجد انفستر انفست زي قورو بوتا أكفيهم نعسراش سلاساش زأكل سبعة كاري دها حبرت سب كتكم ناتقبعه حاصيركم توه نينفستر تغون تسحقوا علل التولو دها انت تريد ما قيسكم ويتأصروا لنا عايو بتحزوا هذا حساون بقدما يونكم زي الناس اللي استفلنا تورحز تهاله تودي له حزخن ما ازيد امو كلتشحن عصرت حدا استودبنا نهلنا حزب دحرينا كأمريكا كأوروبا
كاب كندا نعيانعو يواول له 140 تاله ناتغواتته يمصلو 140 حستولخم بتجباج ابايتا ምናልባት ፍት ቤት ጽሕፈት ኮይነን ወንተኻታት ተዘይ ኮይነን ዘይሓዘ መንበር የለን መንበር ይመሰል እዩ ስለዚህ ንዝሓለፈ ብዙሕ ገንዘብና ኢንፍሌትድ ኮይኑ ሕቶና ምምላስ ትግራዋይነቲ ጨዋነቲ ከም ትግራይ ክልል ፕሬዚዳንት ይኹን ፍትሕ ቢሮ ናይ ክልል ኮንስትራክሽን መንበር ኣባይቲ ክልል ትግራይ ከተማ መቐለ መዘጋጃ ቤት እዚኦም ቁጥሪ 1 ናይ ዝሕቶ እዚ መለስቲ እዮም عنكفتون خبر مخانون رد لنا كان مش 6 عامات زوات ممرحي مسراز أي خولي أبجيزاو ممحداري لنا 1 عامات تماويتنا حزون زلوا مفتحي مستمع حبرسب من رخابنا من لزام مخانون عمن انت قلت له أنا كرشي 200% وحيدي لنا بانك بيتون ترعانا غريبنا نزي ملسي ولوي ماني مست بانك بيتون وعلى أسيرو زفيل % شو 10% يفاي قبر لنا زيات أنا سحبت نايتا حطهم تعمل سون ساعة تكون تخل مزيا أنا إزايانيهم هذه بريزيدنت يلن مكتل بريزيدنت يلن بريزيدنت زيلا مكتل بريزيدنت زيلا تقول زخانة ملسخ ركبه يخل نافت بيروون نافت عن توزول كخمون أبز حاس روان الله ينت نايتي حتى ترايو ملسي وهاب توهايل نيرو ملسي توهابنا انتو لله عزيزيهم كلنا غريبنا أبز مصوه غريبنا أبز حاس روان تعمل سخنة صنح لكم هنا تعانا وزي دعنا ملسي دعنا أنا هو الدمو تعانا نعاكمون كاب سرعكم كاب جزعكم قالهم من سرعتني قالهم عم نقدي قالهم أستفل عليه سرعة سرعة لهم أنا وكا خابزري نام 3 شعنا 4 شعات موت تدخم والله وزيك نغريو نحنا ممكن سعرينا كاو بستون كوميتي تون كوميتي هم اللو بستون كوميتي نردادا معالتنا حاز تسالت أفت معالتنا الصيغون الله نتسلفس جزئية سونول قلنتي تنبيراتون حزين تتعيشن ودبي لأنت سرع جمرة أبزحات أروان ونقربات فايلن سلازنيوا نحنا خندفع نسخاتكمون بكوميتيكم غيركم نعتقداتكم وتتصانوا حيز عشا صغون حزقنا وزي دويلكم توعلكم بزوح نقر تبدنا واقع سلازيلو بس كوميتينا تزاراربنا أبزحات أروان تملسي تعيو خون زبل نقر أنا ون زمل كتم أكلات مسمى قربية حسب أبز حصر أوان نفلت لكم من قد خووني خلي هذا زي يخون كبلجن أنا وني سجامي تحطون حطايو بوزحنا قرب لكم سلازل لهم كنا قربينا زين أب العل ديانون أبيات فردن زبط حزلو سقطن استفتر ناي هوت سقاتن بهصوص فتح انت زي تغيرلو أبيات فردن كيد فتح زفتر حزباو صقم كعبيو تباهيلو داينت ولا نقصبت او كبل زي يقبو حزباو عمام ولا انتخونه معلتات زقطره معصاو أبيات فرد مقله ديانو ناي زبصحوم صقم كبدت زرئيو تباهيلو محبر سب مويا حقي دق انستيو تግራይ እቲ صقم أفلطو بمهاب نقوام محبر ديانو زدقف مغلصي أوصيولو كاب قدمون زحقوس طعنا كم زي بلو زنجرلو زنبر عود داينتن فتحن تግራይ حزي طقلول معصوتي مسغطمو منغستي دنگيصو نت ጉዳይ فتحو داينت زلو عد ክትخون زي مغبارو نبوزحات زغرم كوينلو محبر ديانو تግራይ نز قوام زعلاو غيرو مغابايا معصاو سعيبو غيزاو ممحدار تግራይ زلاق فتح كغبريه ولا كوان تبله زاغيد استغبر مفتح جن يلن ابز زوريا زي اديبنا نغبر ጨርቆስ ገብረ ጻድቅ ረኺብናዮ ነርና ገብረ ጨርቆስ ዓቃቢ ሕግን ተኸውን ኣብ ዙርያ ውሳነ እቶም ደያኑ ናይ መንግስቲ ግደን እዚ ጉዳይ እዚ ኣብ ዕለታዊ ህይወት ህዝቢ ዝፈጥሮ ጽልዋን ኣመልኪትና ኣዋጊዕናዮ ነርና
بيت فردي سالسي أكل منجسيو أبز معبلا عدن سلطان محبرسبن دما ميداون رابعي أكل منجسيو بحال قداي بيت فردي ندايان حاويسكا أبز زلو أكلاتن بزي شراونتن بميزاناونتن سرح لبايتا من مجتشاو نتكن في منجسنتي وزلو ويقبرو زخونا أكل تحت حق جنبر لعل حقي يكون نزبها الجزيف مرأيون حق زخون ديانو دحننتهم زحلو حزبي بقنع ميزان زقل قاللون جبننيا زقبا فرد زرخبلون بايتان تمچاچو طرح يو كابعنتو ون فرق لصايا خوينو صنحه عود فتح تግራይ ድማ ድሕሪ ኩናት ገዲድዎ ናብ ሙሉእ መላጣነስ ተቀየረ ይመስል ገበናት ይፍጽሙ ዝተፈጸሙ ገበናት ፍትሕ ከይረኸው ይሓልፉ ፍትሕ ዘይምርካብ ናብ ንቡርነት ይሰጋገር ኣብ ዝቕንያት ካብ ዝተረኣዩ ኣገረምቲ ተጓንፈታት ሓደ እቲ ኣብ ጉዳይ ቅትለት ዘውዳ ሃፍቱ ዘርኢ ዝነበረ መጋባያን ዝበጽሑ ዓመጽን እዩ ኣብ ዘመልክትና ቀደም ኢልና ሰራሕናዮም ዜናታት ከም ዘለውን እንተለው እቲ ኩነታት ብዓይኒ ሕጊ ዘለዎ ትርጉም ንዓቃቢ ሕጊ ገብረ ጨርቆስ ገብረ ጻዲቅ ሓቲትናዮ ነርና ናዳይነት ስራሕትና ክንሰርሕ ክንጅምር ተለና ካውሽጢ رابشة تفطيرنا كافت جبوز أدمى لأنا سقعت بالفتر ملكع خلي ملكع نيروه وساننا كنوسنا يخالناي ولا تموت نور ناينا حيلتات لا أخذ مكلا خلي نور برتكاس ينورومي بحفشاجن سقعت الفتر يوم لولو كذي حليفو كفتنا شلت كيد حليفو ساتم من قصة قصرية للجباء ساتم كم حواريت علوه أو دقم سوس أنا له لحد حدانو لقالي أم بمطر لا تقتلوا لقالي أم بباتر لا تقتلوا إذا توسينكم كن رأينا على المفرح أحد عدان له بس إحنا أيام له أما نقدي لخنا أكلات مسيو إذا السنة توسينكم كن رأيكم هنا كالي عينة مفرح بس إحنا أيام له إذا دحر حق خينو بق زيت تتصعن البحر زيت ألقام تاول البحر مالتي وداينت دانوز جبوا محسنا كرخو مقبار نتهز بجبوا خركب مقبار مخانوز جلسة تعقب حقي زيرو اتمكران نايفتح مقدال النهز بزترف سأجم مخانو حبيرو كم دنيا أو شلت كسرح خاطر حتى يخونس أول كأو هي وتكون فرحي سقعت الفترة الكاود داي عند حر همزة عينة الأصل خينو أبيات فردنا سرحت أطول بالتي يخونس تمل اللو دان اللي خنسنا من خيرنا بقى لا يقوم لا وناول قصرام لا أتيلو لا وناول قطعتهم لا أتيلو مبر حزبي لقلقلوا له مسرح أين ركبي إذا خعبت لي زهز وأن توقعك تلهم دانو أكلت حقي بحفش أنا فتح أكلات أخل دموز كاس يقول متفلت يا أخي أو كن ده يكركري له أخل خليق أرو كاس يقول لهم وزيت التوس سخط اللقن عند عينة سجم هم فتح سويه سلست عيل بالآن بيت فردي همزة عينة سجم بس هو مالت أكلت حق بس هو مالتيو طرقات بس هو مالتيو مسخاخر بس هو مالتيو بوانا نتدم تملأ حور السب سجم بس هو مالتيو أبي كلن كفلات كتما مقاله نمعلتات أو زبالة زاجر زي تفتحن ناي داينت أجم زت حساس بمخانوز جلس تبع المويا داينت ولا نسعاتات وندو كبل زي بلو نحق مسرحي يخبل أبريهو عشان كاي كلت معلت جيرنا نحنت الساعات نخلت الساعات قصرك بزح كابل مسح رسا يقول على مالتي بزحات قصر حنت معلت كاس بزحات قصر يعتحز عشان كاي حنت معلتس كثلاث كحمشت للجيزة كاس بزحات مزاجفتي يوم للو እዚኦም ይተዓጓጎሎ ማለት እዩ ድምርካ ክረአተሎ ሕብረተሰብ ይተዓጓጎሎ ማለት እዩ ስለዚህ ታኣይ ክግበር ልግብኦ መንግስቲ ቅልጥፍ ኢሉ መፍትሒ ኣጽርዩ መረጋጋዒ ሓሳብ መፍትሒ እቶም ዳያኑውን ኣረዳዲእኻ እቶም ከምኡ ኣካላት ልጥየቕሉ መንገዲ ተለ ድማ ጠይቕካ እዩ መፍትሒ ክዋሉ ግብኦ እዚ ተለተገይሩ ግን ከም በዓል ሞያ ሕጊ ሰብ ኣብ ችሎት ለለዎ ናብ ግዜ ጻንሒት عشان كاي كلت معلت سلسة معلت خص أنه حمز لول كخي حنت معلتو كخاورحق موسيو قصرو اندحر لخالي معلت تسجاجيراته هيلو متوجو قال اتبع المياه وسيخ كم زبلو تجراي نزل وانا فتحت ألف زمت إن داينا سرح كابز خوان أوان اللي على حز سلازدليا كله كفال حبرة الساب أبز عود زيك أرسو كحيل تقويعو مقرات داينات قد حقي كاب مخان زليلو سنة لبناون محبراون أجمعون كم زفتر جليسو أو حدا مزجب ندحر حدا تخصصي نصيبة تسوي خوينو حمزة عينت تسألوا ندحر الفتر خوينو بتلي تسألوا حق ندحر خوينو حبرة السب من ملحزو حسنا يولي ناقال حيل للو أكل خام أخ جبرن يلو فتح خرج كبير تصفي يحدري زيد ما بتلي كما أنا هم تقرأ أو قد أتل لنا هزي اللي تكمل يخوني بعمل قد سلزي من قصتي أو زقداي أبي تقرأت غيره بس قول كوزي حليف بوانا نت أب حق من قصنا عن قص عسر حمش تيل تقمت كلهم صلاة أو كلهم حق مع رأيهم ليل مره أي تجوري مالتي مهناتو أي تجوري راح تيخونس هم جعينت حماقات مرأياتها تندحر ترقو خينخا أفسقاتي خا تحضر مالتي كو بوانا نت كن كو لحلفة دما تو نأمره تتحسوا لها تتحسوا فتنا مركب حساب خال اللي دحريت لقوتت يتحنا
ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ እዚ መተሓሳሰቢ ጉዳይ እዚ ትኩረት ሂቡ ፍታሕ ከምጽእ ብመግለጽ መልክዕ ሓሳቡ ዝገለጸ እኳ እንተኾነ ዳያኑ ናብ መጋባኦም ክምለሱ ኣብ ምግባር ግን ግዜ ዝረኸበ ይመስልን حمام مجرم كي تسفحفح باقون كعجت سفح ربرب كم زدلي بيت صحفة عنا وردا سامرة قليتو أبي بوزحات سبات اتحمام كم زترخبن زاقيد أبوشت كل التور حنت شعات معلتن لعلي عسرت خلت سبات باتحمام كم زتتحزو سب مويات عنا مبقتا هوسبيتال سامرة قليتوم متحبابري نرس مبقتا هوسبيتال سامرة حقوس نقا اتحمام ببزوح من قدز محلالف انتخون اتقند منك ألقن بحكم النات عنو أمناي زي تمرمرو انسسات زي بسلة سقانتن مقابن زي فلحة أباؤو من وتقيت أباؤو من انتن ستنيو كبل قليتو أبي مبقتا هوسبيتال سامرة دكتور حقوس بوغنو حمام مجرم كابز زناء سنايت أباسا ملكت مهلاون معوار عينن أكال مقدالن حليفو ناب موت زبط حمام سلازخونه أدلا يزبلت إنك أقطعت كجبرن بتحمام تتقعون إنسات تلو دما سجوم زي مبلعن لعل خلت مترو قد في حركة قبروا مقبارن أتحمام مكل خالكم زكال جليس وكبل حبريتان ركبن وردا سامرة أبصيبوا له بيرو قداي مناسي أبناي مناسي محبرة قطبة وتربحنت زدها بمصنعة المكياد علي ما ينقص لخو كبل لومي أبزهابو مجلسي حبيرو بسنا يتبقسو سلت أنا وسيدوم نام محبرة سبيعاتو بزعبا زلو مناسين أبز حبرة سب كل وز قبا دقافن زملكات مجلسي بحلا في تبيرو حيش سبا قادس تواهيب له قد سايد حستو قد سيلو كقربي لو معلتي وعناكم مكنيات أب تقراي أبزوريا مناسي سفح زبل مصنعتي ده حساب مصنعتي نقبر سلازلنا تو مصنعتي زملكت حبرتها نمحابيو كم زفلت اب تግራይ ዘሎ መናእሰይ ኣብ ዓብይ ፀገም ወድቁ ስለዘሎ ናይ መናእሰይ ፀገም እንታይ እዩ ዝብል ንመንጻር መንእሰይ ድልየቱ ከንታይ እዩ ኣብ ባይታ ከንታይ ኣሎ ህልው ኩነታት መናእሰይ ብሰፊሑ ኣጽኒዕና ካፍቱ መጽናዕቲ ተልዕናውን መፍትሒ እንታይ እዩ ክኸውን ዘለዎ ዝብል ነገር ናብ መንግስታዊ ናብ ዘይኮኑ ትካላት ናብ UN ትካላትውን ዝተዋደደን ዝተጸንዐን ነገራት ኣቕርቢና ናብ መፍትሒ ቀደም ሰዓበት ሒዝና ንምቕራብ ክሕግዘና ምእንታን ስፍሕ ዝበለ መጽናዕቲ ንገብር ኣለና ካብ ጽባሕ ካብ ዓርቢ 17 ግንቦት ጀሚርና ማለት እዩ መንእሰይ ኣብ ኩሎም ወረዳታት መጽናዕቲ ክጅምሩ እዮም እዚ መጽናዕቲ ንምግባር ቶም መናእሰይ بسنة تبغسوا بعلم بدليتهم كنسرحنا إلهم زمصوا من عسيهم سلت أنا وسيدهم والسون سلت أنا وسيدهم تداتنا كابيهم زخدوا زلوا دموز زخفلوا ما يكونن ناي ترانسبورتنا عبالة يتخفلوا من كاب جبهم يوم زصرحوا زلوا لذي تحت وردهم هذا مسدلوا ناي ترانسبورت سجم عبيد سجم كي يجاتهم وردا من محدار زملكتهم أكلات من قستاون زي من قستاون ناي بعل هفتاتون دوما نسي منهم زي بلهم مخانم بدليتهم بنات أي صرح زلهم مخانم ترديهم كبوتنا بوتا خيدهم وعوت زخون سراحتنا مسرح من انت خولو حجز كجورو إنا نتحساسب بتوساخي ناي وردا من محدارون سرح زلو سرح من قست نعبي علامة يسرح زلو مخانو فليتو أخل دقاف كجبر لهم نتوم مناسي كتحبابرهم أبيا من محدارون انت خونت من نسي بمعقل طابيا وتاكيو حتى كملس نمغبارون تحببركو غبرو اللوم زمصنعت زي خلت عبيتي علامات زحزي تحنت علامه بطعمي تتصنع سند حزنا دوكمنت حزنا منغستي امنتا يو ربارب زلو زبل ነገር መንግስታዊ ዘይኮኑ ትካላትን UN ውን አምንታ ይሁን ቅድሚያ ክህቡ ዘለው ዝብል ነገራት ዝነጸረ አንፈት ንምሓዝ ክሕግዘና ምእንታን እዩ ካልኣይ ከዓት ናይ መናእሰይ ፀገም ቀጻሊ ስለ ዝኾነ ብቀጻሊነት መንእሰይ ከመይ ጌርና ኢና ክንሕግዞ ዘለና ካበይ ናበይ ኢና ክንወስዶ ዘለና ዝብል ፍኖተ ካርታ ንምቕራጽ እዩ ቀጻሊነት ዘለዎ ስትራቴጂክ ፍኖተ ካርታ ንምቕራጽ ክሕግዘና ምእንታን ኢልና ነዳልዎ ዘለና ዓብይ ዶክመንት እዩ እዚ ዶክመንት እዚ ናይ መቐለ ዩኒቨርሲቲ ምሁራት እዮም ይሰርሕዋ ዘለው ቶም ቮለንተሪ ዝሰርሑ ወይ ሰናይ ተበግሶ ዝሰርሑ መንእሰይ ዳታ ምእካብ ይስራሖም እዚኦም ከዓት ናይ ህዚ ዘመን ዝጠልቦ ቴክኖሎጂ ተጠቂሞም ዳታ ኣኪቦም ተንቲኖም ዓብይ ዶክመንት ከቕርቡ ሓላፍነት ወሲዶም ዘለው ናይ መቐለ ዩኒቨርሲቲ ምሁራት እዮም እዞም ምሁራት ብዙሕ ዝተኸፈሎም ነገር የለን ግን ብድልየቶም ክንሕግዝ ኢና ካብ ዝብል ዝኣተው እዮም እዚ ፈሊጡት ሕብረተሰብ እዚ ዶክመንት እዚ ወይ ከዓ እዚ መጽናዕቲ እዚ ተወዲኡ ናብ ተግባር ክእቶ ከሎ እንትመንእሰይ ንጹር ዝኾነ ሓገዝን ምግባር ንጹር ዝኾነ አንፈታ ምትሓዝ
ዓብይ ሓገዝ ስለ ዘለዎ ዕውት ዝኾነ መጽናዕቲ ንምግባር ናይ ሓገዝ ክገብሩ ዝከኣሎም ኩሉ ክገብሩ ኢና ንጽውዕ ማለት እዩ ኣብ መወዳእታ TBS TV ስሩዕ ፈነወ ካብ ዝጀመረሉ እዋን ጀሚሩ ክሳብ ሕዚ በብወርሑ ፍሉይ ትኹረት እናፈለየ ቀንዲ ዋኒን ዜናን መደባትን ክኸውን እንዳገበረ ምምጽኡ ዝዝከር እዩ ኣብ ዝወርሒ እዚ ወርሒ ጉንበት ድማ ቀንዲ ትኹረት ትካልና ቁመና ጊዜያዊ ምምሕዳር ዝምልከት ይኸውን ትግራይ ይሕመቕ ይጸብቕ ይድከም ይጠንከር መንግስትነት ክህልው ኣለዎ ካብ ዝብል መበገሲ ብዛዕባ ትልምን ወፍርን እቲ ጊዜያዊ ምምሕዳር ኣብ ዜናን መደባትን ትካልና ብፍሉይ ኣብ ምርኣይ ንርከብ ካብዚ ጊዜያዊ ምምሕዳር እዚ ትጽቢት ዝግበሩ ጠለባት ህዝብን ድሌት ብሄራዊ ትካላትን ኣብ ንርእየሉ ናይ ትኹረት ኣንፈትና ድማ ንሎሚ በዚ ስዕብ ትሕዝቶ ከነልዕሉ ኢና ሎም መዓልቲ ዝፀዋዕናኩም ምክንያት ኣብ ትግራይ ኣብ ዙርያ መናእሰይ ስፍሕ ዝበለ መጽናዕቲ ዳህሳሳዊ መጽናዕቲ ንገብር ስለ ዘለና እቲ መጽናዕቲ ዝምልከት ሓበሬታ ንምሃብ እዩ ከም ዝፍለጥ ኣብ ትግራይ ዘሎ መናእሰይ ኣብ ዓብይ ጸገም ወዲቑ ስለ ዘሎ እቲ ናይ መናእሰይ ጸገም እንታይ እዩ ዝብል ንምንጻር እቲ መንእሰይ ድልየቱ እንታይ እዩ ኣብ ባይታ እንታይ ኣሎ ህልው ኩነታት መናእሰይ ብሰፊሕ ኣጽኒዕና ካፍቱ መጽናዕቲ ተልዕልና እውን መፍትሒ እንታይ እዩ ክኸውን ዘለዎ ዝብል ነገር ናብ መንግስታዊ ናብ ዘይኮኑ ትካላት ናብ UN ትካላት እውን ዝተዋደደን ዝተጸንዐን ነገራት ኣቕሪብና ናብ መፍትሒ ቀደም ሰዓበት ሒዝና ንምቕራብ ክሕግዘና ምእንታን ስፍሕ ዝበለ መጽናዕቲ ንገብር ኣለና ካብ ጽባሕ ካብ ዓርቢ 17 ግንቦት ጀሚርና ማለት እዩ መንእሰይ ኣብ ኩሎም ወረዳታት መጽናዕቲ ክጅምሩ እዮም እዚ መጽናዕቲ ንምግባር ቶም መናእሰይ ብሰናይ ተበግሶ ባዕሎም ብድልየቶም ክንሰርሕ ኢና ኢሎም ዝመጹ መናእሰይ እዮም ስልጠና ወሲዶም ውሱን ስልጠና ወሲዶም እቲ ዳታ ንምእካብ እዮም ዝኸዱ ዘለው ደሞዝ ዝኸፈሎም ኣይኮነን ናይ ትራንስፖርት ናይ ኣበለይ ተኸፈሎምን ካብ ጁባኦም እዮም ዝሰርሑ ዘለው ስለዚ እቲ ታሕቲ ወሪዶም ህዝቢ ምስ ዘሎ ናይ ትራንስፖርት ጸገም ዓብይ ጸገም ከየጋጥሞም ወረዳ ምምሕዳር ዝምልከቶም ኣካላት መንግስታውን ዘይመንግስታውን ናይ በዓል ሃፍትታት እውን ዶም መንእሰይ ምንም ዘይብሎም ምዃኖም ብድልየቶም ብናጻ ይሰርሑ ዘለው ምዃኖም ተረዲኦም ካብ ቦታ ናብ ቦታ ኸይዶም ውዕውት ዝኾነ ስራሕቲ ንምስራሕ ምእንቲ ክኽእሉ ሓገዝ ክገብሩ ኢና ነተሓሳስብ ብተወሳኺ ናይ ወረዳ ምምሕዳር እውን ዝስራሕ ዘሎ ስራሕ መንግስት ንዓብይ ዕላማ ይሰርሕ ዘሎ ምዃኑ ፈሊጡ እኩል ድጋፍ ክገብረሎም ነቶም መናእሰይ ከተሓባብሮም ጣብያ ምምሕዳር እውን እንተኾነ እቲ መንእሰይ ብማእኸል ጣብያው ተኣኪቡ ሕቶኡ ክምልስ ንምግባር እውን ትሕብብር ክገብሩ ኣለዎም እዚ መጽናዕቲ እዚ ክልተ ዓበይቲ ዕላማታት ዝሓዘ እዩ እቲ ሓንቲ ዕላማ ብጣዕሚ ዝተጸንዐ ሰነድ ሒዝና ዶክመንት ሒዝና መንግስቲ ኣብ ምንታይ እዩ ክረባረብ ዘለዎ ዝብል ነገር መንግስታዊ ዘይኮኑ ትካላትን UN እውን ኣብ ምንታይ እዮም ቅድሚያ ክህቡ ዘለዎም ዝብል ነገራት ዝነጸረ ኣንፈት ንምሓዝ ክሕግዘና ምእንታን እዩ ካልኣይ ከዓት ናይ መናእሰይ ጸገም ቀጻሊ ስለ ዝኾነ ብቐጻሊነት መንእሰይ ከመይ ጌርና ኢና ክንሕግዞ ዘለና ካበይ ናበይ ኢና ክንወስዶ ዘለና ዝብል ፍኖተ ካርታ ንምቕራጽ እዩ ቀጻሊነት ዘለዎ ስትራቴጂክ ፍኖተ ካርታ ንምቕራጽ ክሕግዘና ምእንታን ኢልና ነዳልዎ ዘለና ዓብይ ዶክመንት እዩ እዚ ዶክመንት እዚ ናይ መቐለ ዩኒቨርሲቲ ምሁራት እዮም ይሰርሕዋ ዘለው እቶም ቮለንተሪ ዝሰርሑ ወይ ሰናይ ተበግሶ ዝሰርሑ መንእሰይ ዳታ ምእካብ ይስራሖም እዚኦም ከዓ እቲ ናይ ህዚ ዘመን ዝጠልቦ ቴክኖሎጂ ተጠቂሞም ዳታ ኣኪቦም ተንቲኖም ዓብይ ዶክመንት ከቕርቡ ሓላፊነት ወሲዶም ዘለው ናይ መቐለ ዩኒቨርሲቲ ምሁራት እዮም እዞም ምሁራት ብዙሕ ዝተኸፈሎም ነገር የለን ግን ብድልየቶም ክንሕግዝ ኢና ካብ ዝብል ዝኣተው እዮም እዚ ፈሊጡ እቲ ሕብረተሰብ እዚ ዶክመንት እዚ ወይ ከዓ እዚ መጽናዕቲ እዚ ተወዲኡ ናብ ተግባር ክእቶ ከሎ እቲ መንእሰይ ንጹር ዝኾነ ሓገዝ ንምግባር ንጹር ዝኾነ ኣንፈት ምትሓዝ ዓብይ ሓገዝ ስለ ዘለዎ ዕውት ዝኾነ መጽናዕቲ ንምግባር ናይ ሓገዝ ክገብሩ ዝከኣሎም ኩሉ ክገብሩ ኢና ንጽውዕ ማለት እዩ ክቡራት ተመልከትና ንሎሚ ዝበልናዮም ዜናታት ነዞም ክትከታተልዎም ጸናሕኩም መስሉ ነይሮም ሕዚ እውን ምስ ዝተረፉ ምድላዋት TBS ቴሌቪዥን ሰናይ ጻንሒት ክኾነልኩም ንምነ ሰላም